جيراننا هذا، مرحبا بكم عندنا. السلام عليكم les amis ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. كيف ما شفتوا في le titre ديال la vidéo، مشينا تفرجنا في الماتش ديال المنتخب الوطني المغربي ضد منتخب النيجر، ماتش ديال اقصائيات كاس العالم 2026 في مركب مولاي عبد الله في الحلة ديالو الجديده. مولاي عبد الله، مولاي عبد الله، جينا نزورو. و bien sûr، كيف ما جرت العادات والتقاليد المغربية في اي ماتش ديال الكره كان في المغرب، ضروري الدخلة يكون فيها الزحام والدفيع. كما كنتم مركب مولاي عبد الله بمدينة الرباط. شنو هو ال pronostic ديالك؟ نوعية شنو هي النتيجة فردية. اليوم؟ النتيجه، انا تنقول ان النتيجة ان شاء الله، ان شاء الله ما عرفناش، الله اخبرنا، mais حنا درنا اللي علينا وجينا وضدنا المغرب. تحياتي. ما جاوبتينيش، بشحال غادي؟ 7-1. 7-1. يلا. ولكن الصراحه، une fois كتفوت الباب الاولاني ما كيبقى لا دفيع لا زحام لا والو، كلشي كيولي organisé، كلشي كيولي مقاد، والدخله كتولي ساهله بزاف. وهنا كيبين لك على ان المشكل ماشي في l'organisation، ولكن المشكل فينا حنا. الصراحة ملي تتشوف الفرق ما بين الروينه اللي كانت نايضه قدام الباب و l'organisation اللي كاينه ملي كتقرب تدخل، كيخليك تسائل ان المشكل ماشي في المشكل، كاين فينا حنايا. حنا ناس ما مولفينش l'organisation، حنا ناس خاصنا ندافعوا ونضاربوا باش نقدروا ندخلوا، alors que ملي كتفوت هذيك la partie الاولى وكتوصل لل grillage وكتوصل للبلاصه فين كيتشيكيو لك les tickets وداك الشيء، كلشي organisé، كلشي بخير، كتدخل tranquille، ما كاين لا مشاكل لا صداع. البلاصة اللي فيها الناس اللي في الدخلة اللي ما فيها لا بوليس لا والو، هذيك ضروري كتلقى فيها المشاكل، لان الناس ما منظمينش tout simplement، حتى الصف ما شادينوش. حنا دخلنا دابا لل terrain، ها هي فدوى فرحانه. اجواء عالميه. شحال قلتي غنربحوا؟ 7-1؟ لا، حيت حنايا Porte 7. حيت حنا Porte 7، قالت لك غنربحوا ب7-1. حيت بادو الزاكي هو المدرب ياك؟ على وجهه. على وجه بادو الزاكي غادي ماركيو داك الواحد. حيت هو ذكي معنا. تخيل معايا يربحوا ب7-1، كون لعبتي شي ورقه. اللوطو عاد نخرج نلعب، انا نوريهم المرة. حنايا دابا قربنا ندخلوا لاحسن terrain كاين في افريقيا. انا بكثرة شرف انتماء عندي جوج رايع. احسن terrain في افريقيا، واليوم اول ماتش رسمي غادي يتلعب، واول ماتش في كل شيء، ماشي غير ماتش رسمي، اول ماتش غيتلعب في هذا ال terrain هذا. والصراحة c'est magnifique، هذا الدخلة شي واعر بزاف. شنو اخويا؟ ديما حمراء. ديما خضراء. وداد. ولكن شوف، اهم حاجة ديما كازا من الرباط، كنشوف المعقل ديال الرباط كازا. كي جاكم ال terrain فدوى؟ واعر. ال terrain ناضي. حسيتي براسك برا ياك؟ حسيتي براسك في خطير زعما. أولد الصراحة ترافورد. كان في المستوى. شوف terrain واعر، surtout ضربوه بالحمر. هو مبدا بعيدا عن كل هذه الحيتيات، ال terrain خطير واعر. تحية للشباب اللي بناو هاد ال terrain. تحية للعاملين. اللي كان جا عندهم البارح الامير، صفق عليهم الامير ودار لهم تحيه، صح. ولكن نتسناو تصب الشتا باش نشوفوا واش غيبقى مقاد ولا لا، هذا راه ولا terrain غنجيبو كيتسمى كراطه. لا لا لا، هذا ال gazon ديالو كيتسمى gazon هجين، مخلط ما بين الاصطناعي وال naturel. ملي كتصب الشتا وديك ما كيطرى ليه والو. كيطرى ليه. فدوى اخويا مهدي قالت لي المغرب غيربح ب7-1. اش بان لك انت؟ 7-1 فاش؟ في ال hand ولا في في الحياه، في الاغلاط الحياتية دابا. لا خويا، انا بان لي بهاد التشكيلة اللي غيدخل فيها وليد، ان شاء الله ما نفوتوش 0. 2-0. 0 max، ونتمناو 7-1، ما كرهناش، ولكن محال. شوف يبان لي مع التشكيلة اللي دخل ما جميله. هو من الاحسن كون جاب لنا الدراري اللي داو الشان. La vérité كانوا رجوله. الدراري رجوله. رجاله. الدراري واعرين. حتى ديالنا. غير pour l'information، المغرب راه خاصو غير تعادل ويدوز باش يتاهل كاس العالم. المغرب خاصو تعادل ويدوز، ماشي، ولكن ان شاء الله غير اللي ما غيدوزوش هما l'Algérie. شكون اللي ما غيدوزوش؟ l'Algérie. توانسه راهم اليوم classés. غادي نوزع ايكامبي اليوم. شنو غيوقع لك؟ ايكامبي. الصراحة ال terrain واعر بزاف، حسيت براسي بحال كنتفرج في شي ماتش خارج المغرب. و bien sûr الجمهور المغربي ما نحتاجش نهضر عليه، l'ambiance كانت نايضه. ولكن واخا l'ambiance، واخا الجمهور، واخا هادشي كامل، المنتخب بدا في ال première mi-temps شوية ناقص، حتى انه ديك 23 دقيقة الاولى ما شفناش شي كره زوينه، حتى انه المنتخب ديال النيجر لعبوا علينا في شحال من action و même ماركاو علينا but، mais heureusement كان hors-jeu. حتى جات l'action اللي بدلات الماتش كامل، واللي هي carton rouge ديال اللاعب تاع النيجر، اللي بزاف ديال الناس اتفقوا انه الصراحة كانت قاصحة شويه. مهدي وفد، واش بان لكم في المنتخب première mi-temps؟ شوية زعما صراحة انا بان لي الدراري ناقصين شوية خطه، اما الدراري دايرين جهدهم، دايرين اللي عليهم، وأنا بان لي الخطة ما كايناش، بان لي غير طالقينه. ياك ما كاينش tactique؟ صراحة هي هذه خويا، كنا نديرو tactique، نتمناو ندير des changements، نشوف نبدلوا شوية اللعب، ولكن هاد الساعة بان لي راه. انت فد واش بان لك؟ انا صراحة غير راضية على اللعب ديالهم صراحه، فاجئوني. الا لعبوا بهذا اللعب هذا راه ما غنديروا والو. peut-être que هذا تا هو داخل في اطار tactique وداك الشيء باش ما يعطيوش كاع داك الشيء اللي عندهم. في حدود الساعة حنا رابحين ب2-0، وهذه نتيجة مشرفة لحدود الساعه، وكنتمناو ان شاء الله يديروا ما احسن ان شاء الله. النيجر داروا des attaques احسن من النيجر، الدراري مزيان. كتبان لك خدمة ديال الزاكي، خدمة ديال الزاكي، كتبان لاعبين ب10. نتمناو ان شاء الله، شوف مور كراكي نتمناو يرجع لينا الزاكي. انت مع الزاكي وكاين الناس مع السكيتيوي. السكيتيوي خليه لينا، شو خليه يبقى لينا شوية مع الدراري السويوني ديال المحليين، تربى الزاكي رجع الكبار. لا بقينا الساكي. ايوا واخا. فدوى. Oui. كنتي قلتي غيربحوا ب7 ياك؟ مع الاسف خاب ظني. هو 5 حتى هي راه جبتيها لاصقه. مع الاسف زعما ما داروش بوجهي. ما داروش بجهدك، كان خصهم يزيدوا 2 ياك. على وجهك. كنسلم 2 بيوت ان شاء الله. تخيلوا معايا المنتخب la Coupe du Monde بهذا الرباح، ما كاين لا احتفال لا والو، صافي الناس ولفوا، راه المغرب ديما تيربح، الناس ولفوا la Coupe du Monde. بالنسبة لهم دابا الا كنتي غتاهلتي راك صافي c'est bon. راه خاصك تاهل بزز منك، خاصك تاهل، خاصك تديها دابا، خاصك تديها exactement. بهذا الانتصار المغرب ولا معادل مع الكاميرون اكثر المنتخبات الافريقية مشاركة في كاس العالم ب8 ديال المشاركات. هادشي الى الكاميرون تاهلت هذا العام غادي يوليو فايتيننا وغيولي عندهم 9 ديال المشاركات. المغرب شارك في كاس العالم 1970، 86، 94، 98، 2018، 2022، 2026 وان شاء الله 2030 اللي تاهل لها رسميا، بحيث انها غادي تكون منظمة في بلادنا بالمشاركة مع البرتغال والاسبان. وفي وسط هاد الاجواء الزوينة كيف ما قلنا في الاول ديال la vidéo، ضروري العادات ديالنا يكونوا حاضرين، وضروري من الفوضى والروينه. الشروج عامرين كاين خرجوا وحده. الصراحة ضروري حنايا، ضروري خاصنا نديرو الشوهه، ضروري خاصنا نديرو الشوهه، وضروري خاصنا نديرو الروينه. الخروج دابا يا بنادم سالا الماتش خارج، بنادم تيطلع فوق الدروج والزحام والدفيع، وبنادم تينقز فوق الحديد ديال الدروج. ما فهمتش انايا، ما حنا ما يمكنش ندوزو شي événement ويدوز عادي normal، surtout ديال الكره. ما يمكنش يدوز شي événement ديال الكره يدوز عادي tranquille، لا خاص ضروري الصداع وضروري الزحام وضروري الشوهه وضروري الروينه. ما اش نقول لكم، وصلا بخير حنا هادشي كبغينا دابا. حنا كاع قلبنا الطريق دابا، خلينا ديك الطريق تمايا وقلبنا الطريق، غنمشيو مع طريق طويلة باش يلا نمشيو للطوموبيل، غير باش نيفيتيو هذيك الروينه اللي كاينه تمايا ديال الدروج. ملحمة. وبنادم طالع في الدروج وواقف، ما كيزيدوش، واقفين وتيصوروا من الفوق. زعما لا اله الا الله وصافي.